فيعني زي ما انت عارفة كيف كانت السنة هذه صعبة، بس جمعة أمس نستني كل شيء، فرحتنا بتخرج يوسف، سعادتنا ببنت جوري، ذكرني فيها وهي صغيرة. والحمد لله صحتي صارت أحسن، حتى جوري استغربت إنه أكلي صار صحي وأدويتي مرتبة في مواعيدها وبتجيني للبيت أو المكتب. كمان تحاليلي بعملها عندي في البيت، فصار روتيني منظم بسبب تبتم. حبيبتي، تمنيتك تكوني معانا وتشاركينا فرحتنا، وحبيت أقول لك إنه أنا الحمد لله بصحة وعافية، وإني أنا دائما محاط بحب ورعاية.